الناس اللي كيكونوا ناعسين باللي كيبقاو يكرطوا سنانهم اولا يعضوا عليهم بواحد القوه، هذه الحاله كتسمى البروكسيزم دونتير. باش نفهموها مزيان، هي الانسان اللي كيكون مثلا ناعس وكيبقى بحال هكا، يعني كيبقى يعض سنانه الفوقاني مع التحتاني، كيبقى يحكم مع بعضياتهم. هذه الحاله كتجي الناس كبار وصغار، يعني ما عندهاش واحد لاج اللي محدد. الناس اللي عندهم هذا البروكسيزم يقدروا ما يحسوش بها، مثلا بحال الناس اللي كيشخروا بالليل راه ما كيعرفوش اصلا راه كيشخروا. هذه الحاله كتكون نتيجه ديال الشعور بالعصبيه او الضغط. من الاعراض ديال هذا المشكله ديال حك الاسنان هي الواحد كيبقى يحك سنانه الفوقاني مع التحتاني بواحد الشكل اللي مزعج. ولكن المشكل الكبير هو التاكل ديال السنان والانكسار ديالها، ومع الوقت كتبقى هذه السنه تاكل حتى كيبقى يبان العصب ديال السنه، كتولي السنه عندها واحد لا سونسيبيليتي ضد اي حاجه كلها الانسان، بارده سخونه يبقى يحس بالحريق. الانسان اللي كيعاني من هذا البروكسيزم بزاف حتى كيولي عنده حتى تشنج ولا تيبس ديال العضلات ديال الفك. يعني هاد العضلات هادو بقوه العيال الليل كامل خدامين ونهار كامل، ما كيبقاوش يتحملوا انهم ياكلوا مزيان او يحل فمو مزيان. يعني واحد كيبقى بحال كيشد واحد الكلاكاج في الفك ديالو، يقدر لا يفتحو لا يسدو، وكيسبب حتى الحرق ديال الودنين بسبب الانقباض ديال العضلات بواحد الشكل اللي عنيف. الواحد ملي كيفيق من النعاس كيبقى يحس بواحد الصداع والم في الوجه ولا حتى في الراس. من بين الاسباب ديال هذا البروكسيزم هو القلق والضغط النفسي والعصبيه، او الشخص اللي كيكون عدواني، او الشخصيه اللي كتكون نشيطه بواحد الشكل